سنة 503 في دولة الصين حصل نزاعات على الحكم للمنطقة الصينية القديمة، فحصلت حروب أنتجت عنها تقسيم مملكة الصين ل7 ممالك، كل مملكة لها حكام ومنصفين، وفي وسط كل ده كان في نزاعات كمان على الحكم داخل البلاد. النهاردة هنحكي ملحمة مملكة أوسكاي مع بعض الممالك، وإزاي عبد من عبيد المزارعين قدر يكون جنرال من أهم جنرالات الحرب. بيبدأ فيلمنا مع شين، طفل عنده 11 سنة وهو راكب عربية كارو مع صاحب مزرعة هياخد شين هيشغله فيها كعبد، وبيشوف شين وهو ماشي مع المزارع جنود كتير جدا وهم رايحين الحرب، وبيكون على راس الجنود دي الجنرال أوكي، وده من أقوى جنرالات في مملكة أوكساي شرق الصين. فساعتها بيتمنى شين إنه في يوم من الأيام يكون جنرال زي أوكي، وبيروح شين على المزرعة مع المزارع علشان يشتغل فيها، وبيلاقي هناك طفل تاني من سنه اسمه باتو، وبيبدأ شين وباتو إنهم يتعرفوا على بعض ويتكلموا سوا، بيكونوا بيعملوا كل حاجة مع بعض، الشغل والكلام والأكل. وفي يوم باتو بيقنع شين إنهم يتعلموا القتال بالسيوف علشان يقدروا يبقوا أقوياء ويكبروا ويبقوا جنرالات في الحرب. وبعد ما بيقتنع شين بكلام باتو بيبدأوا إنهم يعملوا لنفسهم سيوف من خشب بتاع الشجر، وبيفضلوا يتدربوا كل يوم، وبعد 5 سنين بيكونوا هما الاتنين بقى عندهم 16 سنة، وبيكونوا الاتنين بقوا أقوياء جدا وبيقدروا إنهم بيحاربوا بالسيوف حلوة قوي. وفي يوم وهم بيلعبوا مع بعض بالسيوف بيشوفهم واحد من حاشية الملك، فبيروح للمزارع اللي هم شغالين عبيد عنده وبياخد الشخص المهم باتو وبيسيب شين، لكن باتو بيكون زعلان وبيطلب منه انه ياخد شين كمان معاه، لكنه بيرفض الشخص ده. وبعدها بيتفق باتو مع شين انهم هيتقابلوا تاني، وبيقول باتو لشين انه يكمل تدريب زي ما هو وما يوقفش ابدا. وفعلا شين بيفضل يتدرب طول الوقت على كل طرق القتال، وبيشيل حمولات كتير جدا على ظهره علشان يقوي عضلاته. وفي يوم شين بيكون نايم وبيسمع صوت على الباب، فبيقوم يشوف فيه ايه، وبيتفاجئ ان باتو داخل عليه وهو غرقان في دمه، وبيقول له ان حصل انقلاب في القصر، وانه واجه جنود كتير قوي لوحده لحد ما طعنوه بيكون خلاص باتو بيموت. فبيفضل شين يعيط وبيكون عاوز ينقذ باتو، لكن للاسف بيكون خلاص مات. وباتو بيعرف شين ان هي دي النهايه، وبيقول له انه هيسيب له هو حمل انه يبقى جنرال مهم من ضمن الجنرالات، وبيدي باتو خريطه وبيقول له روح للمكان ده وهو هيفهم كل حاجه، وبيطلب منه كمان ياخد السيف بتاعه. وفعلا شين بياخد سيف باتو والخريطة وبيجري يروح على المكان الموجود في الخريطة. أما جنود القصر فبييجوا عند المزارع وبيدخلوا لأوضة شين، وبيلاقوا باتو مرمي سايح في دمه على الأرض. فواحد من الجنود بيقول إن ده مش الملك وإن ده شبهه، وبيطلعوا يخلصوا على كل القرويين والناس اللي في المزرعة. وفي قصر الملك في أوسكاي بنشوف الملك آسر وهو قاعد على العرش، وبيقول لكل الجنود إن معاهم 48 ساعة بس ولازم يكونوا جايبين الملك أيان وقاطعين راسه. أما شين فبيكون لسه بيجري في الطريق، لكن وهو بيجري بيقابل شوية من قطاع الطرق، لكنه بيقدر انه يهزمهم كلهم بكل سهولة. وبتبقى في بنت شايفاه لكنها بتكون لابسة على جسمها غطاء من القش، وبتشوف مهارته قد ايه وهو بيقتل بسرعة. وبيكمل شين جري لحد ما بيوصل للمكان اللي مكتوب في الخريطة اللي اداهوله بايو، وبيلاقيها خيمة. واول ما بيدخل شين الخيمة دي بيلاقي حد شبه بايو بالظبط، وهو بيفتكره بايو اصلا وبيتكلم معاه، لكن الشخص ده بيعرفه انه مش بايو، وانه يبقى الملك ايان ملك مملكة اوسكاي الشرعي. وقبل ما يكملوا كلامهم بيدخل عليهم جندي من اهم جنود الملك آسر، وبيبدأ انه يقاتل الملك ايان لحد ما بيوقعه على الارض. بعدها بيبدأ كمان الجندي ده يدخل في قتال مع شين، وبيقدر انه يوقع شين مرة واتنين، لكن شين بيفتكر في شكل بايو وهو بيموت، فبيمسك السيف وبيقدر انه يطير وبينزل بالسيف على كتف الجندي وبيوقعه على الارض. وساعتها الجندي بيفضل يتحايل على شين انه يسيبه عايش علشان عنده اطفال، لكن الملك ايان بيخلص على الجندي وبيقول لشين انه ما ينفعش العدو يصعب عليك. وهنا بقى بنفهم اللي حصل، وهو ان بايو كان شبه الملك ايان جدا، وعلشان كده الشخص المهم اللي جه ليهم المزرعه اما كانوا عبيد اخد بايو بس، وده لانه شبه الملك جدا، فاخده علشان لو حصل اي مؤامره ضد الملك ايان يكون في شبيه له. وبيحكي ايان لشين ان عمه الملك آسر عمل انقلاب في القصر واخد الحكم، وانهم حطوا بايو في اوضه الملك وهربوه على انه الملك كمان. وبيقول ايان ان بايو هو اللي قال لشين، وكمان قال على شين انه مقاتل عظيم وعلشان كده ساب له الخريطه. وبيقول ايان انهم مطلوب منهم دلوقتي انهم يهربوا، وساعتها
بيعترض شين وبيقول للملك انه هيقتله علشان بايو مات بسببه. فالملك بيقول له انهم الاول لازم يهربوا قبل ما الجنود تجيلهم وبعدين يشوفوا موضوع القتل ده. وفجأة بتظهر ليهم البنت اللي كانت لابسة قش وشافت شين وبتقول لهم انها تقدر تدلهم على طريق للهروب. بتقلع القش اللي على وشها وبتعرفهم انها اسمها كاتي، فبيمشي وراها الاتنين، وده لان ما عندهمش اي حل تاني. وفعلا بيفضلوا ماشيين وراها لحد ما بتنزلهم جوه خندق صغير يتمشوا فيه. لكن وهم جوه بيبدأ شين انه يتخانق مع الملك ايان وبيقول له ان باتو مات بسببه. فساعتها الملك بيمسك شين وبيقول له انهم دلوقتي في حالة حرب، وان باتو علشان فهم الوضع اللي هم فيه ضحى بنفسه. وبيفضلوا يتقاتلوا مع بعض شوية لحد ما الملك بيحط السيف على رقبة شين وبيعرفوا انه لو مش هيبقى معاه فهيقتله. في اللحظة دي بيقرر شين انه يكون مع الملك، لكن بيعرفوا انه مش معاه علشان خايف منه، وانه معاه علشان الوعد اللي وعده لباتو انه في يوم من الايام هيكون جنرال كبير. وبيسأل شين الملك هم هيروحوا فين، فبيعرفوا ان مفيش غير شخص واحد بس هم اللي يقدروا يروحوا له في الحالة دي. وبنروح لقصر الملك وبيكون آسر قاعد على كرسي العرش وعمال يتخانق مع كل الجنرالات والمستشارين بتوعه علشان محدش قادر يجيب راس الملك ايان. وفجأة بيدخل عليهم الجنرال اوكي وبيكون معاه راس واحد من اهم اعداء المملكة، وبيقول اوكي انه هيفكر يكون معاهم في الانقلاب اللي عملوه او لا، وبيسيبهم وبيمشي. اما الملك ايان وشين وكاتي فبيكونوا لسه ماشيين في طريقهم، لكنهم وصلوا لغابة من الغابات وفجأة بيطلع عليهم واحد من قطاع الطرق وبيبدأ انه يرمي عليهم اسهم سامة. فبيحاول شين انه يتفادى الاسهم دي وبيحاول انه يقاتل قطع الطريق، لكن قطع الطريق بيقدر انه يخبط شين بواحد من الاسهم السامة، لكن شين بيقدر انه يخلص عليه وبيغمى على شين بعدها. وبيفوق وبيلاقي نفسه في مكان بعيد وعلى الجبل مع ايان، والملك بيعرفه ان ده المكان الوحيد الامن اللي يقدروا يفضلوا فيه لحد ما يعرفوا هيعملوا ايه. وفجأة وهم بيتكلموا بيدخل عليهم مجموعة من الجنود، لكنهم بيكونوا جايين لحماية الملك ايان، ومعاهم كمان الشخص اللي كمان خد بايو من المزرعة زمان لو فاكرين. وبنعرف ان الشخص ده اسمه شوكي، وانه جنرال من ضمن جنرالات المملكة، لكن كان مخلص جدا للملك ساكو ابو الملك ايان. وبيفضل الجنرال شوكي يعتذر للملك ايان ويقول له انه ما كانش يعرف انه لما هياخد شوية من الجنود ويطلع في مهمة هيحصل كده في القصر. وبنروح بقى للقصر وبنلاقي الملك آسر مجمع كل الجنرالات وكل جنود الجيش بتوعه، واللي بيكونوا اكتر من 8000 جندي، وبيعرفهم انهم لازم يقضوا على اي حد من نسل العيلة المالكة او اي حد شايل الدم الملكي غيره. وتقريبا كده الملك آسر ده مجنون، ده غير انه بيكون جايب اشخاص متوحشة في الشكل والهيبة ومشغلهم عنده، واي حد بيعترض على كلامه بيخلي الاشخاص دي تقتله. اما على الجبل فبيبقى الجنود اللي جايين للملك ايان عمالين ياكلوا ويفكروا ازاي هيقدروا يرجعوا الملك ايان لعرشه. وبيبدا الملك انه يسالهم ايه اللي حصل بالظبط معاه، فبيقول الجنرال شوكي انه الجنرال اوكي كان داخل لارض المعركه، ودي كانت حاجه غريبه قوي، وانه لحد دلوقتي الجنرال اوكي مش معروف هو انتمائه لمين. وبيقول كمان ان بايو علشان ينقذهم جري وخلى كل جنود آسر تجري وراه، وكل الجنود بتقول ان بايو كان عظيم في قتاله. فبيفرح شين جدا بصديقه بايو وانه قدر رغم موته انه يتذكر باشياء حلوه عملها، وبيفضلوا يتكلموا مع بعض ويحطوا خطط علشان يرجعوا للعرش. لكن ساعتها بتيجي فكره للجنرال شوكي وبيقول لهم انهم ممكن يروحوا للملك الجبل ويطلبوا منه المساعده. فبيقول للملك ايان، وبتاخدهم كاتي وبتوريهم الطريق، والطريق بيكون صعب وشاق جدا عليهم لدرجه انهم بيتعبوا. لكن وهم في نص الطريق فجاه بيظهر قدامهم سكان الجبل، واللي بيكونوا كلهم اقوياء جدا وشكلهم غريب ولابسين قناعات على وشهم، وبيمسكوهم وبيقولوا لهم انهم هيقتلوهم دلوقتي. لكن بتقدر كاتي انها تتكلم مع سكان الجبل بنفس اللغه بتاعتهم، وبتعرفهم انهم عاوزين يقابلوا الملك في حاجه مهمه. وبيوافق سكان الجبل وبياخدوا الملك ايان واللي معاه الملك الجبل. واول ما بيدخلوا جوه الملك الجبل بيبدا ايان انه يتكلم مع ملك الجبل، واللي بيكون مفيش اي حاجه من شكله باينه بسبب القناع الغريب اللي على وشه. وتقريبا دي هي الطقوس في مملكه الجبل، ان كلهم يكونوا لابسين اقنعه علشان محدش يعرف شكلهم. وبيبدا الملك ايان انه يتكلم، وبيقول انه محتاج لجنود علشان يدافعوا معاه عن ارضه علشان يسترد عرشه من تاني بعد ما عمه اغتصب الحكم وعمل بالانقلاب غصب عنه. وبيقول كمان انه مش بس الحرب اللي عاوز يعملها، لا ده عاوز كمان يشن حرب علشان يجمع كل الممالك السبعه. لكن في ساعتها ملك الجبل بيقاطعوا وبيقولوا انهم عاوزين ياخدوا حقهم منه الاول، وبيعرفوه ان ابوه قتل ناس كتير جدا من الجبل. وشين وقتها بيقف وبينفعل وبيقوم علشان يتكلم، لكن جنود ملك الجبل بيمسكوه وبيحطوا سيف على رقبته. لكن شين بمهاره جباره بيقدر انه يشد منهم السيف، وبيقول لهم انهم لو فضلوا دايما يفكروا بطريقه الانتقام مش هيتقدموا ولا حتى هيكسبوا اي معركه. وبيكمل الملك ايان الكلام بتاعه وبيقول ان شين عنده حق، وانهم لازم ينسوا كل اللي حصل قبل كده. وبيوعد الملك ايان ملك الجبل انهم لو وقفوا معاه في الحرب دي هيرجعهم تاني للارض العاديه، ومش بس يكونوا سكان
الجبل. فساعتها ملك الجبل بيشيل القناع من على وشه وبتطلع بنت جميله جدا هي ملكه الجبل واسمها اريا، وبتتكلم اريا مع ايان وبتقول انها موافقه تخوض الحرب بتاعته، وبتبلغ الجنود بتاعتها يبلغوا بقيه ممالك الجبل ويجهزوا كل الجنود اللي عندهم. وفعلا بيبداوا بالتجهيزات وبيكون كل اللي عندهم 33,000 جندي. فبيقول الجنرال كوشي ان صعب جدا العدد ده يكون قصاد ال 80 جندي اللي مع الملك آسر، لكن ايان بيشغل دماغه وبيقول لهم انهم مش هيدخلوا الحرب على انهم جنود، وبيعرفهم انهم هيدخلوا على انهم جنود من مملكه الجبل ورايحين علشان يعملوا اتفاقيه سلام مع مملكه اوسكاي. وفعلا بيبداوا انهم ينفذوا الخطه دي وبيحطوا كل التوقعات والحاجات اللي هم محتاجينها، وبيعرفوا مقر الجيش بتاع آسر وبيروح هناك 3000 جندي من مقاتلين مملكه الجبل. اما الملك ايان وشين والملكه اريا وكمان معاهم الجنرال شوكي بيلبسهم كلهم اقنعه على وشهم وبيروحوا لقدام القصر وبيقولوا انهم جايين علشان يعملوا معاهده سلام. وساعتها واحد من الجنرالات بيقول للملك آسر ان مقاتلين الجبل اقوياء وهيستفادوا منهم، وبالتالي القصر بيفتح الابواب بتاعته وبيبداوا انهم يدخلوا. وبيبقى واقف ايان وشين والملكه اريا واللي معاهم وبيطلب واحد من حراس القصر انهم يسيبوا الاسلحه، لكن الملكه اريا بتشغل دماغها وبتعرفهم انهم مش هيسيبوا الاسلحه بتاعتهم من ايديهم لحد اتفاقيه السلام ما تتم. وبيدخلوا لجوه القصر والقصر بيكون ما فيش جواه غير 200 جندي بس متقسمين على القصر. واول ما بيفتحوا الابواب بيدخل واحد من جنود الجبل وبيقول للملكه اريا تبدا الهجوم، لكنها بترفض وبتعرفه ان صاحب المعركه لازم هو اللي يبدا بالهجوم. وفعلا بيقلع الملك ايان القناع اللي على وشه وبيبدا بالهجوم والضرب في كل مكان، لكن قبلها بيكون شين اخذ مجموعه من جنود الجنرال شوكي وكمان مجموعه من جنود الجبل وطلعوا على القصر من الخلف. وبمجرد ما ايان بيهجم على الجنود بتقوم بينهم معركه شرسه جدا، وبيكون ايان وجنود الجبل هم اللي منتصرين فيها. والملكه اريا بتكون عندها قوه جباره انها تقف قصاد 5 أو 6 جنود لوحدها، لكن بيظهر وقتها جنرال من الجنرالات وبيأمر الجنود ترمي اسهم من فوق، فالاسهم بتدخل كلها في جنود الجبل وبيقعوا كلهم على الارض. وبتكون دي خدعه من جنود الجبل والملكه اريا انهم يوهموا جنود الجبل آسر انهم وقعوا والسهام صابتهم، لكن الاقنعه اللي هم بيكونوا لابسينها على وشهم دي بيكونوا لابسين زيها على جسمهم كله ومدارينها بالهدوم، وعلشان كده مفيش اي حاجه بتحوق فيهم ولا اسهم ولا سيوف. واول ما الجنود كلها بتنزل لارض المعركه فجاه بيقوم جنود الجبل من على الارض وبيبداوا معاهم عراك مره تانية لحد ما بيخلصوا عليهم كلهم. اما شين فبياخد الجنود اللي معاه وبيروحوا لمدخل القصر الخلفي، لكن بيقابلهم جنرال اسمه سيشي ومعاه الجنود بتوعه، والجنرال ده بيكون قوي جدا، لكن بيسيب الجنود بس هم اللي يدخلوا في القتال مع شين واللي معاه، وبيقدر شين واللي معاه انهم يقضوا على الجنود. لكن فجاه بيلاقوا داخل لهم واحد من الاشخاص العملاقه اللي آسر جايبهم علشان يحموه، وبيبقى عمال يضرب في كل الجنود ومن خبطه واحده بيوقعهم على الارض. لكن شين ابننا وبما انه بيقدر يطير لمسافات عاليه بالسيف بتاعه فبيطير لفوق الشخص العملاق ده وبيحط السيف في رقبته وبيوقعه يقتله. وبينزل شين لمجلس الملك آسر وبيكون الجنرال سيشي واقف تحت، وساعتها الجنرال وشين بيدخلوا في قتال عنيف جدا مع بعض، والجنرال بيوقع شين وبيكون خلاص هيقتله، لكن شين وقتها بيفتكر باتو صاحبه والوعد اللي وعده له، فبيقوم وبيقتل شين الجنرال سيشي، وبيأمر شين كل اللي في مجلس الملك انهم يخرجوا، حتى الملك كمان بيخرج. وفي الوقت ده بتكون الملكه اريا هي وباقي الجنود عمالين يقاتلوا على اخرهم، لكن ساعه لما بيخرج الملك آسر كل الجنود بتوقف قتال وبيستحقروه لما بيلاقوه بيجري وخايف حتى انه يشيل سيف، وبيمسك ايان السيف بتاعه ساعتها وبيخبط آسر في دراعه، وبعدها بيرمي ايان السيف وبيضرب آسر لحد ما بيخلص عليه. وفي اللحظه دي كل جنود آسر بترمي سيوفها من ايدها، وبيتعين ايان ملك حقيقي ووحيد لمملكه اوسكاي، وبتكون كده المملكه رجعت له، لكنه بيقول انها بدايه الطريق علشان يوحد كل ممالك الصين. وبعد 6 شهور من المعارك والخلافات الدايرة في أرض أوسكاي بيكون الملك أيان هو اللي بقى جالس على العرش، وهو الملك، وشين بيكون المساعد الدائم والحارس الأول. وفي ليلة بيدخل 2 جنود مقنعين على الملك أيان في غرفة الاجتماعات وبيحاولوا إنهم يقتلوه، وبيكونوا الاتنين عندهم مهارة عالية جدا في القتال. فساعتها بيدخل الجنرال كوشي ومع رجالته وبيفضلوا يقاتلوا في الاتنين المقنعين، لكن الاتنين المقنعين بيكونوا أقوياء بما فيه الكفاية إنهم يقدروا يقضوا على كل جنود كوشي. لكن وقتها بيوصل شين وبيبدأ يدخل لمقر جلوس الملك، وبيشوف الجنود وبيبدأ هو بقى معهم قتال، وبيدخل معاهم في معركة قوية قوي والكل بيتفرج، وبيبقى السيف بتاعه لوحده قصاد سيوفهم ومهاراتهم، ومع ذلك شين بيقدر انه ينتصر عليهم. لكن بيكون في واحد فيهم لسه ما ماتش وقايم علشان يقتل شين، وبتظهر كاتي ساعتها وبترميه بالسهام السامة اللي معاها، وبكده بيكونوا كلهم رجعوا لأرض القصر ولبداية معركة جديدة. بيقول كوشي انهم لازم يزودوا الحراسة في كل
مكان. اما الاتنين الملثمين بيكونوا خلاص بيطلعوا في الروح، فبينطق واحد فيهم وبيقول ان قبيلة الحزن هتيجي علشان تاخد حقهم، وبيطلعوا الاتنين الملثمين ستات اصلا. فبيسأل شين الملك ايان مين قبيلة الحزن، فبيقول الملك ان دول قبيلة قوية جدا وكلها ستات بس، وانهم عندهم مهارات بتفوق مهارات البشر، وان في اشاعات بتقول انهم قدروا يهزموا دول وقارات لوحدهم لان كل فرد في قبيلتهم هو جندي المراقبة. لكن بيقول الملك ان القبيلة دي للاسف في الحرب اللي حصلت من فترة فقدت كل رجالها، وان ستاتها عاوزين ينتقموا من دولة جي ودولة اوسكاي وكل الدول، ولسه ما خلصوش كلام على دولة جي بيلقوا داخل عليهم جندي وبيقول ان دولة جي الدولة المجاورة قطعت العهد بتاعها وشنت هجوم على الدولة والقصر. هم في اللحظة دي بيبدأوا يجهزوا كلهم علشان الحرب اللي هيشنوها مع مملكة جي، وبيجتمع الملك ايان مع المستشارين والجنرالات وبيقول لهم ان في وقت زي ده هم محتاجين للجنرال اوكي، واللي لحد دلوقتي مش معروف هو فين، وده لانه كان رافض فكرة الخلاف بين ايان وآسر. وساعتها بيقول واحد من المستشارين للملك ايان ان في مشكلة كبيرة، وده لان الجنرال اللي هيكون موجود في معركة مملكة جي يبقى الجنرال كوكوجان، وده جنرال مهم جدا. وبيقول المستشار انه من الجنرالات السبعة اللي حاربوا في الحروب الاساسية للصين، وان عنده دايما خطط استراتيجية كبيرة، وانهم فعلا محتاجين الجنرال اوكي علشان يقدر يقف قدام الخطة الاستراتيجية الجبارة اللي هيعملها كوكوجان. فبيقول الملك انهم لازم يبدأوا الحرب، وبعدها بيبعتوا رسل للجنرال اوكي في كل مكان علشان يقدروا يجيبوه، وبيقرروا ان جنرال الحرب هيكون الجنرال هوكي. وشين في الوقت ده بيروح وسط المزارعين والجنود الشابة علشان يكون معاهم، وبيلاقي 4 من صحابه هناك اللي كانوا عبيد معاه في المزارع اللي جنبه، فبيتكلموا معاه وبيقول لهم انه دلوقتي بيعتبر نفسه جنرال وعارف الملك كمان، فبيفضلوا يتريقوا عليه. وبيقطع كلامهم ده شخص ملثم بس من عينها بيبان انها بنت، هم ما بياخدوش بالهم، واسمها كيتي وبتبقى محاربة قوية، لكنهم بيفضلوا كلهم يتريقوا لان باين عليها الضعف، لكن ما بتردش عليهم وبتاخد مكانها في الصف بتاعها. وفجأة بيعدي الجنرال ايكو قائد كتيبة الألفية، وده اللي شين انقذه يوم ما كانوا بيحاربوا رجال آسر، فبيروح شين يتكلم معاه وبيبقى كل الجنود واصحاب شين كمان مستغربين، لكن وقتها بيصدقوا انه بقى عارف الملك والجنرالات كلهم. وبيبقى مطلوب من مجموعة الجنود الجديدة والمزارعين دول انهم هم اللي يقتحموا المعركة الاول. وبنروح بقى لجيش مملكة جي، وبيقول الجنرال كوكوجان انهم لازم يستولوا على التلال الموجودة علشان يقدروا يدخلوا الحرب بالطريقة دي وهم مكتسحين المكان. الجنود بتاعته بتعمل زي ما قال لهم وبيروحوا يستولوا على التلال، وفي الوقت ده بيدي واحد من الجنرالات اشارة لشين والجنود المزارعين اللي معاه انهم يتقدموا للحرب، وبيجري جين بكل قوته وبيبقى سابق كل الجنود، وبيقدر انه يخترق صف مملكة جي وبيدخل وسطهم وبيضرب في كل مكان، فبيفرقهم وبيبعدهم عن بعض. وبيجي بعدها كمان باقي الجنود المزارعين اللي مع شين وبيدخلوا في وسط جيش جي، وبيقدروا انهم يضربوا بكل قوتهم لحد ما جيش المزارعين بيقضي على نص الجيش بتاع مملكة جي. ومش بس كده، ده شين كمان بيقدر انه يطلع للمكان العالي اللي معمول في وسط قاعدة الحرب ويقتل قائد الفريق بتاع الجيش اللي على الارض. فلما بيقتلوا عزيمتهم بتقل، وبيروح بسرعة خبر للجنرال كوكوجان، فبيبعت العربيات الحربية بالفرسان بتوعها، واللي اول ما بيدخلوا لوسط المعركة بيقضوا على كتير جدا من المزارعين وجيش المشاة اللي مع شين. لكن وقتها كيتي بتفكر وبتقول لهم انهم عندهم حل، بتخليهم يشيلوا كل الجثث المرمية على الارض وبيعملوا بيها مطبات كبيرة، فلما بتيجي العربيات الحربية تمشي عليها بتتقلب، فبيقتلوا الجنود اللي راكبين فيها. وبيرجع خبر تاني عند كوكوجان وبيعرفوهم ان العربيات اتقلبت، فبيؤمر جيش الفرسان انه ينزل. وفي الوقت ده بيروح خبر لمملكة اوسكاي عند الملك ايان بكل اللي بيحصل، وبيعرفوه ان شين متمكن جدا في وسط المعركة من العدو. فالملك ايان بيقول لهم انه متأكد من قوة شين. وبعد معركة كبيرة جدا ما بينهم بيجي الليل وبيستخبى شين واللي معاه علشان يقدروا يطلعوا من ارض المعركة، لكن بيظهر قدامهم شوية من جنود كوكوجان وبيحاولوا انهم يقتلوهم، لكن شين بيشغل دماغه وبيطلب منهم انهم يهربوا كلهم، وانه هو هيقف لوحده يخلص على الجنود دول. وكلهم فعلا بيسيبوه وبيمشوا ما عدا كيتي، واللي بتفاجئه وبتقتل نص الجنود لوحدها. لكن وهي عمالة تقتل وتذبح فيهم، في جندي بيقدر انه يشد الوشاح اللي على وشها، فبيبان ان هي بنت. وساعتها شين بيستغرب وبينزل معاها لارض المعركة، وبيفضل يقتل في الجنود معاها لحد ما الجنود بيكتروا جدا وبيكونوا هما الاتنين لوحدهم، وبيتأكدوا انهم مش هيقدروا عليهم، فبيجروا هما الاتنين وبينطوا من على مكان عالي. فالجنود بيفكروهم ماتوا، لكنهم بيكونوا نزلوا من المكان ده وبيقعدوا تحت مع بعض. وشين بيكون مستغرب انها بنت وبيسألها ليه بنت ومع ذلك جت صحة الحرب وكمان مع فريق المشاة، وليه مغطية وشها ومش حابة ان حد يعرف انها بنت، وبتقول على نفسها
ولد ومسميه نفسها باسم ولد، وساعتها بيقول لها انه مش هيمشي من غير ما يعرف حكايتها. فبتقول انها مش بتحارب علشان خاطر مملكه اوكساي، وانها كمان عندها طار مع مملكه اوكساي، انما بتحارب علشان خاطر اختها. وفجاه بتسكت والحزن بيملى عينيها. فبيفتكر شين ساعتها كلام الملك ايان لما قال ان في قبيله اسمها قبيله الحزن، القوه اللي عندهم قوه جباره ومفيش حد بيقدر عليهم، وطريقه القتال بتاعتهم مختلفه. وساعتها شين بيسالها اذا كانت من القبيله دي او لا، وبتقول له انها فعلا من القبيله دي. ومملكه جي واوسكاي في اخر حرب قضت على كل الرجاله اللي فيهم، ومن بعدها وهم كلهم ستات وترهبنوا وبقوا عباره عن قبيله ستات بس، وبيسمحوا لواحده منهم بس كل سنه هي اللي تفارق الجبل. وان في يوم من الايام كانت هي واختها نايمين، لكن صحيت الصبح وما لقيتش اختها جنبها، ولما طلعت لقت اختها وكتير من بنات عشيرتهم مقتولين، وده بسبب شخص من مملكه جي. فبتعرفوا انها عاوزه تروح لمملكه جي وتدور على الشخص ده وتقتله، وتاخد حق اختها منه، وتاخد حق القبيله بتاعتها كلها من مملكه جي، وانها عاوزه بس تاخد حق اختها ومش فارق معاها اي حاجه، وانها هتخلص حياتها بايديها بعد ما تاخد حق اختها. فبيزعق لها وبيعرفها انه مش هيسيبها تعمل كده، وانها من النهارده المساعده بتاعته درع الحمايه ليه. وبياخدها معاه وبيروحوا عند باقي الجنود اللي بيكونوا قاعدين على تل، واول ما بيشوفوها بيعرفوا انها بنت، بيتفاجئوا كلهم وبيستغربوا. وتاني يوم بتبدا المعركه من تاني، وبيدخل جيش مملكه جي بكل قوته وبيتحرك. فالجنرال هوكي بيقول انهم هيتجمعوا دلوقتي، اما شين بيكون واقف على التل مع 20 جندي مزارعين ومعاهم كيتي، وبيقول شين انهم مش هيهربوا ويسيبوا ارض المعركه، وانهم هيدخلوا المعركه بس عن طريق السهول الدوريه علشان يقدروا يوصلوا لقلب العدو. وفعلا بيطلعوا على هناك، وبيوصل خبر لجنود جي ان في مجموعه من الجنود المتابعين المشاة طلعوا فوق السهول. فبيتريقوا جنود مملكه جي وبيقولوا انهم اول ما يوصلونا هنا هيموتوا. فساعتها الجنرال كوكو جان بيعرفهم انهم لازم حتى ما يوصلوش لحد هنا، وبيبعت شويه من القوات على التل اللي عليه شين واللي معاه، وباقي القوات بتتقابل جوه ارض المعركه. وبيكون رجاله مملكه اوسكاي عاملين شغل عالي قوي، وبيقدروا انهم يقتلوا كل الجنود اللي قدامهم. اما شين فبيركب حصان وبيجري، وفجاه بيقابل الجنرال اوكي وبيقول له انه هياخدوا معاهم ويروحوا لقلب الجيش بتاع مملكه جي علشان يخلص على الجنرال كوكو جان. ساعتها بيضطر شين انه يبعد عن القرويين اللي معاه، وبيقول لكيت انها تاخد منه رايه الدفاع وتفضل هي مع الجنود المزارعين. وفعلا هي بتفضل معاهم وبتبقى درع حامي ليهم كلهم، لكن الجنود بتكون كتير عليها وبتقع غصب عنها. لكن اللي بيقومها تاني انها بتفكر في اختها، وبترجع تحس بالقوه وانها عاوزه تنتقم، فبتقوم وبتخلص على كل اللي قدامها، وبتخلي الجنود المزارعين كلهم يهربوا، وهي بتقدر تقف قدام جنود العدو كلهم لوحدها. اما شين واللي معاه فبيكون معاهم الجنرال اوكي، وبيقدروا انهم يوصلوا لقلب جيش العدو ويخترقوه. وشين بيقدر يجري بالحصان لحد ما بيدخل وسط صفوف رماة السهام، وبيخلص عليهم، وبيجري كمان لحد ما بيقدر يدخل لقلب القياده. وساعتها الجنرال هوكي بيوصل لمساعد كوكو جان، وبيخبطوا بالسكينه اللي معاه، فمساعد كوكو جان بيموت. وبتروح اخبار للقائدين الاتنين في الجيشين، وشين بيشد العلم بتاع مملكه اوسكاي وبيحطه في الارض. فساعتها القائد كوكو جان بيطلب من باقي الجيش كله انه يتحرك، وبيبقى الجنود اللي على التل عاوزين ينزلوا، لكن شين بيزعق فيهم وبيعرفهم انهم لازم يفضلوا ويواجهوا. لكن قبل ما الجنرال اللي واقف وسطهم يطلع في الروح، بيقول لشين ان في فرق كبير بين التهور والشجاعه، وانه لازم ينزل دلوقتي مع الجنود والا هيموت. فبيسمع شين الكلام وبينزل، وبيقابل صحابه الجنود المزارعين ومعاهم كيتي. وفي الوقت ده بيظهر مجموعه كبيره من الجنود ومعاهم الجنرال بتاعهم، واللي بنكتشف ان هو الجنرال اوكي، وبيوصل الخبر ده للقصر. فالملك ايان بيقول انه كان متاكد انه اوكي في صفه. وبنرجع للتل وبيلاقي شين الجنرال اوكي جاي يتكلم معاه، وبيقول له انه سمع عنه وعارف انه عاوز يكون جنرال. لكن بيقول الجنرال اوكي لشين انه لسه قدامه كتير قوي على ما يقدر يكون جنرال حقيقي، وبيعرفه ان الحرب خدعه. وفجاه بيدخل الجنرال هوكي قائد جنود مملكه اوسكاي لساحه القتال، والجنرال كوكو جان كمان بيدخل ساحه القتال. وفي الوقت ده اوكي بيطلب من شين انه يركب حصانه وينزل هو كمان لساحه المعركه، واللي بيبداوا فيها قتال بكل الاشكال. وشين بيقدر انه يتقدم قبل كل الجنود، لكن بيحاولوا انهم يوقفوه بالعربيات الحربيه. لكن شين بيشغل دماغه وبينط على العربيه من العربيات وبيوقعها، فبقيه العربيات بتقع. وبيوصل شين لحد قلب جيش العدو. لكن ساعتها بيجي الجنرال هوكي وبيعرفهم ان الحرب هتكون بين الجنرالين الاتنين الاول، واللي هيكسب فيهم يبقى جيشه هو اللي فاز. وبيتواجه الجنرال هوكي مع الجنرال كوكو جان، وبيكسب الجنرال هوكي وبيقتل كوكو جان. وبكده جيش مملكه اوكساي يكون هو اللي كسب، وبيترفع العلم الخاص بالملك ايان.
ايان. وبعدها بيروح الجنرال اوكي يقف مع الجنرال هوكي وبيعرفه انه كان متاكد انه هيكسب المعركه دي، وبيقول اوكي انه هنا علشان خاطر حاجه مهمه، والحاجه المهمه دي بتطلع انه هو عاوز ياخد شين معاه علشان يوديه الاراضي المتوحشه علشان يتدرب اكتر. وفي الوقت ده بيروح شين علشان يحتفل مع الجنود المزارعين صحابه، لكن بيشوف كيتي وهي ماشيه فبيروح يقول لها انها ما ينفعش تمشي وانها خلاص بقت واحده من ضمن فريق الجيش، لكنها بتعرفه انها لازم ترجع للقبيله بتاعتها وانها هتجيله اول ما يحتاجها. وبيودعوا بعض هما الاتنين. وفي قصر الملك ايان بيكونوا قاعدين كلهم، وفجاه بيدخل عليهم المستشار الاول ومعاه الجنرال بوتو المساعد، وبيعرفوه انهم جاهزين علشان ينضموا لحاشيه الملك. وساعتها الملك ايان بيقول لنفسه انه بالشكل ده هيبقى في صراعات كتير جوه القصر، لكن وجودهم مهم فبيوافق على وجودهم. وبعدها بيجي شين وبيقف مع كاتي والملك ايان وبيحكي لهم كل اللي حصل في الحرب. وبيقول شين للملك ايان ان دي اول خطوه علشان يحققوا حلمهم من توحيد مملكه الصين وتجميع ال7 ممالك في مملكه واحده. وساعتها كاتي بتوريهم انها عملت رسمه زي التخطيط العسكري، وبتقول لشين انها دايما هتكون موجوده في الحرب هي وشخص كمان معاها، لكن مش عشان يحاربوا، عشان سجلوا اللي بيحصل لحظه بلحظه ويدونوا عشان التاريخ. وساعتها شين بيقول للملك انه لازم يمشي لان عنده مشوار مهم مع الجنرال اوكي، وهنعرف بقيه المشوار ده دلوقتي. وتبدأ حكايتنا مع الملك ايان الملك الشاب ملك مملكة اوكساي الصينية، وبيكون عمال بيتكلم مع احد الجنود بتوعه وبيعرفوه انهم عرفوا مكان شين الجندي المقاتل. ولو ما تعرفوش شين من الاجزاء الاولى فهو جندي شجاع قدر يقف جنب الملك في حروب كتير جدا، والملك هو اللي لقاه في مكان مهجور وخلاه من ضمن رجالته، لكن قوة شين في الحرب الاخيرة خلته محط انظار الجميع فاختفى بعدها. وبيقول الجندي للملك ايان ان شين دلوقتي موجود مع السيد اوكي الجنرال الاول لمدينة اوكساي وحاسم المعارك والعقل المدبر لأي معركة، لكنه اعتزل أرض المعركة من فترة. وبيعرفوا إن أوكي بيدرب شين على أصول وفنون القتال وإنهم موجودين في السهول المتوحشة. فساعتها بيقول الملك ايان إن شين هيرجع أقوى من الأول، وإن الجنرال أوكي ما ياخدش غير المحاربين اللي ملهمش مثيل. وفي اللحظة دي بنشوف شين وهو واقف مع أوكي قدام السهول المتوحشة. وعشان تبقوا عارفين السهول المتوحشة دي مجموعة من القبائل عايشين في سهول ورا الجبال، لكنهم متوحشين بمعنى الكلمة، وأي حد بيقرب منهم بيموت. ودايما في خلافات وصراعات كلهم مع بعض ومحدش كان قادر يسيطر عليهم، لحد ما جه شين وبيقدر انه يفرض سيطرته عليهم عن طريق انه بيشوف القبيلة الضعيفة وبيدعمها وبيدربهم وبيخليهم أقوياء وبيحارب بيهم بقية القبائل، وبيعمل كده مع كل القبائل. وبكده بتبقى السهول المتوحشة كلها تحت سيطرة شين. وفي نفس الوقت ده بنروح لقلعة سيكاكو اللي تبع الحكم الملك ايان، وبيبقى في مزارع ماشي مع ابنه، لكن بيتفاجئوا انهم شايفين جنود كتير جدا جايين عليهم من بعيد. فبيقول المزارع ان دول جنود تشان ملك مملكة تشاو، ودي المملكة المعادية لاوكساي وبينهم حروب كتير، وبيبقوا جايين علشان يقضوا عليهم. فبيجري بسرعة المزارع يبلغ القلعة، وبناء عليه بيبعتوا خبر للملك ايان في المدينة الام وبيعرفوه كل اللي حصل. فبيجتمع ايان مع القادة بتوعه واللي بيعرفوه ان تشان جاي وجايب معاه اكتر من 10,000 جندي، وان ده عدد كبير جدا، وخصوصا ان عددهم في المملكة اقل بكتير، وده لان الجنرال الاساسي طلع في حملة ومعاه نص الجيش، ده غير ان الجنرال اوكي مش موجود. فبيقرر ايان انهم يستدعوا شيكاغو، وده يبقى المسؤول العسكري الاول في الجيش. وبنروح لغرفة تنظيم القاعدة وبنشوف قادات الجيش والجنود، وكمان معاهم كاتي ومارو اللي بيسجلوا كل حاجة خاصة بالحرب، وبيحددوا المواقع اللي ممكن يحاربوا تشاو وجنوده منها. وبنعرف اصل الحكاية وان مملكة اوكساي دخلت من 16 سنة حرب مع مملكة تشاو، وانهم فازوا على تشاو وقتها شر هزيمة وخدوا من كل القلاع اللي كانت تحت سيطرته، وانه جاي دلوقتي علشان ينتقم ويرجع هيبة الدولة بتاعته. وساعتها بنشوف تشان وهو واقف قدام القلعة بعد ما قضى على كل الجنود اللي فيها، وبيقتل ملك القلعة وبيقدر انه يستولى عليها. وفي نفس الوقت في قصر الملك ايان بيكون كل المستشارين ورجال الدولة مجتمعين، لكن بيبان ان في مشاكل وصراعات ما بين رجال الدولة، بدليل ان المستشار الاول بيبدأ انه يتخانق مع مسؤول الجيش. وفي الوقت ده بيدخل جندي وبيبلغهم ان القلعة خلاص وقعت، وان رجالتها اتقتلوا والنساء والاطفال للاسف اتاخدوا سبايا حرب. وبيعرفهم ان تشان وجنوده متجهين لقلعة ابيول. فبيقول واحد من القادة ان قلعة ابيول قلعة كبيرة ولو وقعت هتبقى القلعة الاساسية في خطر. فساعتها بيأمر الملك ايان الجيش انه يجهز كله، وانهم كمان يلموا كل الشباب اللي تنفع تحارب وموجودة في المدينة. وفعلا بيبدأوا يعملوا كده، وبيقعدوا كلهم في المجلس علشان يتناقشوا هيعملوا ايه. وبيكون في خلافات كتير جدا على
على مين هيكون القائد الأعلى والجنرال الأساسي للحرب. وبيقول موبو إن هو اللي هيكون الجنرال لأن عنده خبرة كبيرة في الحرب، لكن بيرفض كتير من الموجودين إن موبو يكون هو القائد بتاعهم. فبيقول المستشار الأول إن خلاص هو والملك اختاروا مين القائد، وبيقول لهم إنه اختار قائد ملوش مثيل وهيقدر ينهي الحرب في أسرع وقت. والكل بيكون متشوق يعرف مين القائد ده. وفجأة بنلاقي الباب بيتفتح وبيدخل الجنرال أوكي ومعاه شين، وبيقول المستشار الأول إن أوكي هو اللي هيكون الجنرال الأعلى، لكن موبو ساعتها بيتضايق وبيكون رافض إن أوكي يكون جنرال عليه، وده لأنه موبو معتبر إن أوكي خاين من آخر معركة دخلوها واعتزل بعدها. فبيدخلوا في نقاش حاد جدا مع بعض، لكن بيحسم بينهم الخلاف اللي داير والنقاش ده الملك، وبيقول إن القرار محتوم ومفيش فيه رجعة، وإنهم في وقت حرب ما ينفعش فيه أي مشاكل أو صراعات شخصية داخل القاعة. وبيطلب الجنرال أوكي من كل الموجودين في قاعة الملك إنهم يخرجوا لأنه عاوز يتكلم مع الملك لوحده. وفعلا الكل بيخرج، لكن شين الوحيد اللي بيستخبى علشان يفضل ويعرف هيقولوا إيه. وبيبدأ الجنرال أوكي يتكلم مع الملك وبيقول له إنه عارف قد إيه هو بيكره شعب تشان علشان اللي عملوه في زمان. فبيسكت الملك أيان شوية وبنروح لفلاش باك قديم عشان نعرف اللي حصل. وهنا بقى بنكتشف إن الملك أساكو أبو أيان وعمه كان في بينهم مشاكل مع دولة تشان ومع أبو الملك تشاو، وإنهم كانوا في حرب قوية جدا مع بعض وفاز فيها مملكة تشان. وفي الوقت ده مملكة تشان خطفوا أيان وأبوه الملك أساكو. وبيحكي أيان هو قد إيه اتعرض للبهدلة هو وأبوه في مملكة تشان، وإنه كان بينضرب وبيتبهدل من كل الموجودين فيها، وإنه مسجون هو وأبوه لحد ما أبوه الملك أساكو قدر يهرب ويرجع للمملكة بتاعتهم. أما أيان ففضل في مملكة تشان، وبسبب هروب أبوه بيذلوه أكتر وبينضرب وبيعيش في الذل ده لمدة 10 سنين، لحد ما في يوم بتيجي بنت من بنات السوق السوداء، ودول كانوا تجار اسمهم السوق السوداء ملهمش دعوة بأي صراع ولا ليهم انتماء لأي دولة، انتمائهم بس للفلوس. والبنت دي بيكون اسمها شوشو، هي اللي بتقدر إنها تنقذ أيان، لأنها بتكون واخدة فلوس وأوامر من الملك ساكو بإنها ترجع أيان لمملكة أوكساي، وبتاخده وبتتكلم معاه وبتقول له إنه لازم يرجع لمكانه في مملكته ويبقى ملك. لكن أيان من كتر الذل والبهدلة اللي كانت عرض لها بيبقى مش فارق معاه أي حاجة، لكن شوشو بتتكلم معاه وبتقول له إنه لازم يقف على رجله علشان يستعيد كل حاجة تاني. وتاني يوم بتاخد شوشو أيان علشان تقدر تهربه، وبيكون معاها 2 من المساعدين بتوعها، وهي واخدة أيانه في الطريق بيقولوا إنهم هينقلوا بضاعة، وبيقدروا إنهم يعدوا من التفتيش الأول والتاني لجنود دولة تشان بالعافية، وبيكونوا فاكرين إن كده خلاص. لكن في التفتيش التالت الجنود بتشك فيهم وبيحدفوا سهم في الصندوق اللي بيقولوا فيه بضاعة، وساعتها السهم بيجي في إيد أيان، لكن أيان بيتحمل وما بيرضاش يطلع صوت نهائي، وبيسيبهم ضابط التفتيش يمشوا، لكن برضه بيكون لسه شاكك فيهم، فبيبعت رجالة ورا عربية شوشو وبيفضلوا يواجهوهم. فساعتها شوشو بتجري بالعربية بكل قوتها، لكن الجنود بيصوبوا على العربية وعلى الاتنين اللي مع شوشو وبيفضلوا يصوبوا ناحيتهم، وبيقدروا انهم يوقعوا اول مساعد من بتوع شوشو وبيوقعوا التاني كمان. وبعدها كل الجنود اللي تبع مملكة تشان بيكتروا جدا حوالين العربية بتاعت شوشو، فبترجع هي لظهر العربية وبتمسك السيف وبتحاربهم، وبتخلي ايان هو اللي يسوق العربية ويمسك الحصان، وبتقول له يجري بسرعة، وبتفضل هي تواجه الجنود لحد ما الجنود بيقتلوها. لكن قبل ما الجنود يوصلوا علشان يقتلوا الملك ايان بتكون جنود الملك ساكو خلاص وصلت، وبيقدروا انهم ينقذوه ويخلصوا على كل جنود مملكة تشان. وبكده بيرجع الملك ايان لمملكة اوسكاي في سلام. وبعد 2 سنين بيموت الملك ساكو وبيمسك الملك ايان مكانه، وبيقابل في مرة وهو ماشي شين وبياخده يخليه واحد من ضمن جنود الجيش بتوعه، وبيقرر الملك ايان انه يدخل في حرب علشان يحرر مملكة اوكساي من مملكة تشان وغدرها. وكمان بيستعين بالاميرة اسيا واللي دخلت معاهم في حربهم وقدرت انها تدعم الملك ايان بكل قوتها وطاقتها لحد ما خسرت روحها، لكن قدرت تدعم الملك في حرب التوحيد العظيمة، وهي دي الحرب اللي بتكون حصلت من كام سنة وقدروا فيها يقضوا على كتير من مملكة تشان وحجموهم في كل حاجة. وبنفهم ان عشان كده تشان رجع ينتقم بشدة، وعشان كده برضه اوكي كان واخد شين يدربه وخفيه الفترة اللي فاتت دي كلها، وده لان اوكي والملك كانوا عارفين ان تشاو هيرجع بجنود مملكة تشان لانتقامهم. ووقتها بنرجع للواقع وبيقف اوكي قدام ايان وبيقول شين من المكان اللي مستخبي فيه يطلع، وده لانه كان حاسس بيه من الاول وعارف انه مستخبي وسامعهم. وبيتفقوا هما الثلاثة انهم يخوضوا الحرب تاني، لكن المرة دي هتكون حرب لتوحيد الصين كلها والقضاء على تشاو ومعاه مملكة تشان كلها، ويضموا كل ارضهم لمملكة اوكساي. وبيوافق شين وبيطلب اوكي من شين يخلي كل المستشارين يدخلوا تاني علشان يحلف قدامهم القسم، وبيبداوا في وضع الخطة الهجومية للحرب. وفعلا بيدخلوا كلهم، وبيقول الملك شعار التعيين بتاع الجنرال اوكي، وبيقسم الجنرال اوكي
قدامهم كلهم انه هيبذل اقصى جهد علشان يفوز في الحرب. وفي اللحظة دي بيجي للقاعة خبر ان خلاص تشاو وجنود مملكة تشان قرب الوصول من القلعة، فساعتها بيطلب الملك من الجنرال اوكي انه يروح للقلعة بسرعة ويهزم الجنود اللي فيها شر الهزيمة. وشين كمان بيستعد وبيروح لكتيبة الرجالة بتاعته، واللي بتبقى عبارة عن 100 راجل من الرجالة والجنود اللي حاربوا معاه في السهول المتوحشة وقدر يخليهم في صفه تحت امره. وكلهم للاسف بيكون عزيمتهم ضعيفة بسبب انهم سامعين ان جيش مملكة تشان كتير وقوي، لكن شين بيقدر انه يرفع ليهم عزيمتهم وبيعرفهم انهم هيقدروا يقضوا على كل الاعداء مهما كانوا، وبيختار واحد منهم يكون المساعد بتاعه في الحرب. وكمان ساعتها بيلاقوا كيتي داخله عليهم، ودي محاربة قوية جدا وملهاش زي وصديقة شين المخلصة. واول ما شين بيشوفها بيعرفهم ان هي المساعدة التانية علشان قوتها وصلابتها، وانها هتكون على رؤوس صف الجيش. وبياخد شين الكتيبة بتاعته وبيتوجهوا على المكان اللي هيباتوا فيه قبل ما يروحوا لأرض المعركة. وفي الوقت ده المستشار الأول بيكون واقف مع الجنرال أوكي وبيسأله إيه اللي رجعه، مع إنه كان واخد عهد على نفسه إنه ما يرجعش للحروب تاني. فساعتها أوكي بيعترف له وبيقول له إنه ما قدرش يشوف العدو على أبواب مدينتهم ويفضل ساكت، وإنه كمان حاسس إن الجنرال الوحش ممكن يكون موجود في أي وقت، وهنعرف مين الجنرال الوحش ده بعدين. وبيقول اوكي انه علشان كده كان لازم يرجع ويفكروا بالحرب اللي خدوها مع بعض. اما شين فبيكون عمال يتدرب بالسيف مع كيتي، واللي بيبان انها مهارتها اعلى من مهارة شين، وبتقدر توقع منه السيف اكتر من مرة. وبعدها بيخلصوا تدريبات ومبارزة هما الاتنين، بيتكلم معاها وبيسألها عن طريقة القتال اللي هي متبعاها، فبتعرفوا ان اللي علمها الطريقة دي هو جدها واللي كان مؤمن بسوتش اله الحرب. وبتعرفوا ان الاله ده بيكون عنده القدرة انه يتمثل في اي جنرال او جندي بيشوفه يستاهل انه يكون جوه جسمه. فساعتها بينبهر شين بالكلام وبيتمنى ان سوتش يدخل جوه جسمه اثناء الحرب. وتاني يوم بياخد شين سيتي والرجاله بتوعه بيروحوا للقلعه، وبيكون نفسيتهم وحشه لانهم 100 شخص بس. لكن وهم ماشيين بيبصوا وراهم وبيلاقوا الجنرال اوكي جاي معاهم بالفرسان بتاعته. واول ما شين بيشوفه بيفرح وكل الجنود معنوياتها بترتفع. واول ما بيقول الجنرال اوكي تشجيع، الكل بيتشجع وبينطلقوا لمكان المعركه. واول ما بيوصلوا بيبص الجنرال اوكي للجنرال كاتافس، وده الجنرال الاول في جيش تشاو وجنرال قوي جدا مش بسيط. وساعتها بيشوف اوكي قد ايه عدد جيش تشاو كبير، فبيقرر اوكي انه يغير الخطه ويلخبط رجاله تشاو. وفي اللحظه دي بنشوف كاتي ومارو، دول الاثنين المسؤولين عن تسجيل كل اللي بيحصل في الحروب، واللي شفناهم قبل كده في مجلس الملك لو فاكرين. وبيكونوا واقفين على قمه الجبل وبيتكلموا عن خطه الحرب، وبيشرحوا قد ايه القوه الهجوميه والدفاعيه غير متكافئه، لكن اللي هينقذ الموقف ده هو ذكاء ودهاء الجنرال اوكي. وبعدها بيبص اوكي لجيشه وبيأمرهم بتغيير الاتجاه، وجيش تشاو بيفتكر ان كده اوكي انسحب، لكن الجنرال كاتافس بيقول لهم ان اوكي اذكى من انه ينسحب، وانه هيروح لمكان لسهول الدوريه، ودي سهول بتقع وسط الجبال بعيد عن القلعه. وبيقول كاتافس ان اوكي عمل كده علشان يخلي الحرب هناك، وفعلا دي بتكون خطه اوكي. وبيروح جيش تشان ورا اوكي للسهول، وبيبقى شين والفريق بتاعه في اخر هجوم خالص. وبيؤمر الجنرال اوكي بوتو انه يدخل هو والجنود بتوعه لساحه المعركه كاول فرقه، وبيسمع بوتو الكلام وبيقوم بواجبه على اكمل وجه، وبيقدر يقتحم صفوف العدو. وبيكون جيش تشاو في الوقت ده مش خايف لان عددهم اكبر، لكن بوتو بيقدر يفكك اول مجموعه في جيش تشان. وبيروح الجنرال اوكي في الوقت ده لشين وبيقول له انه عاوزه هو وفريقه في مهمه. وساعتها الفريق بتاع شين كله بيتحمس، وبيقول له انه هيطلع عليهم اسم فريق هشنا، وبيعرفهم انهم يدخلوا لقلب المعركه لكن من خلف الجبل، وانهم مش هيدخلوا المواجهه، لكن كل اللي هيعملوه انهم يقدروا يوقعوا الجنرال كاتافس ويقتلوه. وبكده هيكون جيش تشان صيد سهل ليهم. ومع ان المهمه دي تعتبر مهمه انتحاريه، لكن شين بيقرر انه يعملها مع الفريق بتاعه. وبيكون شين اعتماده الكلي على كيتي، واللي بتعرفه انها رهن اشاره الجنرال اوكي. وفعلا الجنرال بيديهم مفتاح بدء المعركه الخاصه بيهم، واول حد بيبدا للدفاع بيكون كيتي، واللي بتقدر تكسر اول جندي، وبعدها اول صف من صفوف العدو عن طريق انها تقتل 10 منهم لوحدها. ومن بعدها بيدخل شين وباقي الجنود اللي معاه، وبيفضلوا يقتلوا في جنود تشاو واحد ورا واحد لحد ما بيوقعوا نصهم، لكن ما بيقدروش انهم يطلعوا الجبل، لان جنود تشاو بيكونوا مستنيينهم على الجبل، واللي بيطلع لفوق بيقتلوه. فبيفكر شين في فكره جباره وبيبدا في تنفيذها، وهي انه يقسم الفريق لاكتر من قسم، شويه منهم يحاربوا الجنود الموجوده على الارض، والشويه التانيين بيحاولوا يقتحموا الجنود اللي على الجبل. اما في الوقت ده شين واللي معاه بيكون مستخبي، وكيتي واربعه من الجنود معاها بيفضلوا يتسلقوا لحد ما بيوصلوا لنص جيش تشاو. وفي الوقت ذاته بيؤمر الجنرال كاتافس قلب الجيش بتاعه انه يدخل في المعركه، وبيكون فاكر ان اوكي
كمان هيدخل بباقي قلب الجيش بتاعه، لكن بيتفاجئ ان اوكي ما بيدخلش اي حد من قلب الجيش في المعركة، وبيكتفي بالقائد بوتو والجنود اللي معاه. اما شين وكيتي واللي معاهم فبيقدروا انهم يوصلوا لقلب جيش تشاو، وساعتها كاتافس بيقف يفكر في نفسه شوية، وبيعرف ان اوكي قدر يخدعه وخلاه بذكائه ينزل الجيش بتاعه كله قصاد 1000 جندي بس، وبكده يكون اوكي ضحى ب1000 جندي قصاد جيش بحاله. لكن الحقيقة بيكون اوكي عمل كده علشان يخلي موقع القيادة فاضل شين علشان يدخل، وبيبقى ده اول اختبار حقيقي لشين، واللي بيكون اوكي متنبئ له بانه هيكون اعظم جنرال شافته الصين. وبيدخل شين واللي معاه لنص ارض القيادة، وبيفضل شين يقتل في كل اللي قدامه، ومعاه كيتي اللي بتبقى بتحمي ظهره، لحد ما بيقدر شين انه يوصل لمركز القيادة، وبيقدر انه يقطع راس كاتافس. وفي اللحظة دي كل السيوف بتقع، وده لان من اصول الحرب في الصين ان الجنرال لو اتقتل يبقى الجيش كله اتهزم. وبكده يكون قدر اوكي بذكاء انه يحقق الخطة بتاعته، وبيرفع جيش اوكي الاعلام لمملكة الملك ايان وبيعلنوا الفوز. لكن الصدمة والمفاجأة بتيجي في اللحظة دي اما جيش تشاو بينسحب فيها بسرعة، وده لان واحد من جيش تشاو بيروح للملك تشاو والجنرال المساعد وبيقول لهم اللي حصل. وساعتها بيقول الجنرال المساعد انهم كده خلاص هيطلعوا ورقتهم الرابحة. وبنرجع لاوكي والمساعد بتاعه بيقول له ان في شيء غريب، وانهم ازاي انسحبوا بالسرعة دي. فبيقول اوكي ان اكيد في جنرال تاني هو اللي ورا التغيير، وان الخطة والانسحاب بدون استسلام او مقاومة بالشكل ده وراها شيء غريب. لكن بيقول اوكي انهم لازم دلوقتي ما يحسسوش الجيش باي حاجة، وانهم يسيبوه يفرح بالمكسب. وشين بيكون وقتها حزين على ال31 شخص اللي ماتوا من الوحدة بتاعته، لكن بيجيله الجنرال اوكي وبيعرفوا انهم ابطال، وانه اطلق على وحدتهم اسمهم هاشين، علشان اللي هيموت منهم هيعملوا له تأبين عسكري. وبيعلن اوكي شين قائد من القادة. اما على الجبل فبيجي شخصين تانيين وهم ريان وجيان، وبيقفوا مع كاتي ومارو بيعرفوهم ان هم كمان مسجلين للحقائق بس تبع مملكة تشاو، وبيقول لهم ما تفرحوش بالفوز وان المستخبي اقوى بكتير. وبالليل بيكون شين قاعد مع كيتي بيتكلموا، وباقي الجنود قاعدين مع بعض بيحتفلوا بالفوز بتاعهم على مملكة تشاو. لكن فجأة بيسمعوا صوت جاي من بعيد، وبيشوفوا خيال جاي من بعيد وبيظهر لهم شخص ملثم، فبيسألوه يبقى مين، لكن ما بيردش عليهم. وساعتها بيروح له 5 منهم علشان يعرفوا يبقى مين، لكن هو بيفاجئهم بانه بيقطع راس ال5 بخبطة واحدة. وفي الوقت ده بيكون الجنرال اوكي عرف مين الجنرال اللي امر بالانسحاب وبعت اسمه للملك ايان والمستشارين، وبيبقى الجنرال ده هو ارمانو، وهو ده بقى الجنرال الوحش اللي اوكي كان قال عليه. فاول ما الاسم بيتقال في قاعة الملك، المستشار الاول بس هو اللي بيتخض وبيقول مستحيل. وساعتها الملك بيؤمر المستشار الاول انه يتكلم ويقول مين هو ارمانو. فبيقول المستشار ان ارمانو ده اقوى محارب شافه في حياته، وانه هو اللي قتل السيد كيو محارب الحرب الاول. فبيرد الملك باستغراب وبيقول ان المحارب كيو مات بسبب المرض. فساعتها المستشار الاول بيعرفهم انهم كذبوا زمان في الموضوع ده وقالوا كده، وده لان الجنرال ارماندو هو اللي قتل كيو، وانهم خافوا يقولوا انه كيو اتقتل فاضطروا يقولوا انه مات بالمرض. وبيعرفهم كمان انه وحش من وحوش الحرب، وله اسلوب محدش بيقدر عليه، وانه يقدر ينهي جيش كامل لوحده بدون اي تدخلات. وبيعرفهم الاسوأ وهو ان ارمانو جاي علشان يقتل اوكي، وده لان بينهم طار قديم علشان اوكي قدر يهزم ارمانو قبل كده. وفي الوقت ده بنشوف شين وهو بيحاول ينقض على الشخص الملثم ده ويضربه، لكن بيقدر الشخص ده يعدي ضربة شين وبيضرب هو شين ويوقعه على الارض. حتى كيتي واللي بتكون جايه من وراه بيقدر انه يتفادى الضربه بتاعتها وبيوقعها على الارض. فبيقول شين للشخص الملثم انه عاوز يعرف هو مين، فبيكشف عن هويته وبيقلع الشخص ده الوشاح من على وشه، وبيقول انه ارمانو الوحش المحارب والمجسد في سوتشي اله الحرب. فبيتخض شين. اما اوكي فبيكون واقف على الجبل بيستعد للقاء الاقوى في التاريخ. ولحد هنا بتخلص الملحمه بتاعتنا. استنونا في الملحمه الجايه علشان تعرفوا مين اللي كسب. سلام.